اليوم اخذكم بجولة بمهرجان بحر النجف. طبعا الاجواء كانت جدا خرافية. بالمناسبة هاي اول مرة اشوف ال G-Class عن قرب، وهاي عندكم النزلة اللي ينزل بيها لازم تقوم سيارته. واكيد اهل النجف ما قصروا بالعزوبيه، وزعوا انواع الاكل لجميع الشباب بحيث ماكو شاب ظل جوعان هنا، يعني لا تحتاج تجيب اكل وياك ولا شيء. اهل النجف بالعزوبيه واحد على واحد. واكيد هنا بلش المهرجان وبلشوا الشعراء وشبابنا الطيبين فرحانين ويرقصون، وهواي صارت نشاطات هنا، ومنها نشاطات الخيول او سباق الخيول. طبعا اكثر شيء سوى للمهرجان نكهة هم جماعة الخيول، وظلوا يرقصون وسووا فد شغلات جدا حلوة وفرحانين، وهي شبيها الدنيا واحد يتونس. وانصحكم نصيحة، اللي ما زاير بحر النجف خليه يجي يزوره، يعني اجواء اوروبية من الاخير. ومن تجي لازم تجيب وياك سمك تشويه على حافة البحر، لان هناك شو السمك له نكهة خاصة. وهنا شباب حبوا يلعبون طائره، اخذنا لنا فره، واخر شي ودعنا المهرجان وثيمان الله.